سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا تجوزوا la journée تاعكم bien. اليوم راح ن partager معكم اكسسوارات اللي راح ندير معايا في جهازي. كما كنت وعدتكم، قلت لكم راح نوري لكم quelques trucs اللي راني نوجد فيهم، ماشي كامل mais باش تدو des idées. كما راكم تشوفوا، حليت معكم هذه la boîte، لقيت فيها هذه الساعه، شوفوا شحال شابه، وهذا ال parure اللي كنت لبسته في ال fiançailles تاعي، شوفوا شحال شباب، يجي بزاف شباب مع les boucles تاعو. هذا كان ال prix تاعو 280، mais بصح بزاف شباب في لبستو، بزاف top. Voilà البنات، راح نزيد نشوفو واش عندنا في les accessoires، ماشي كامل mais اذا زدت شريت bien sûr نزيد نشري وزيد partager معكم فيديو الجزء الثاني. هذه الاولى، وراح نزيد ندير لكم الثاني في الاكسسوار. اي حاجة نزيدها راح نزيد ندير لكم فيديو. كما كنتو تشوفوا، هادو les boîtes كان نسيبكم جابهم لي باش نديرو فيهم les bagues تاع fiançailles. Après انا ما عجبونيش، غدنا هديه. كما راكم تشوفوا، وجعلنا بينكم مودة ورحمة، آمين يا رب اجمعين، مع اسمي واسمه. وهذا تانيك بزاف cute، هذه كي تجو ديروا skin care، تجيو ديروا ماسك، طموا شعركم باش ما يتشمخلكمش، ولا كي تغسلوا وجهكم ولا ديروا اي حاجة هكا باش شعركم ما يجيش طايح على وجهكم ويشدوه لكم، يجي بزاف cute وشباب. شوفوا هذه la baguette شحال شابه البنات، بزاف هايلة. هذه كي تكونوا تلبسين une robe هكايا في الباج وديروا شعركم، تطلقوا شعركم وتحكموا بها للور، جاية بزاف شابه و cute. انا ننصحكم تشرو وحده. Alors هذه تانيت بزاف شابه، شوفوها دير 20 mille، وهذيك الاخرى دير 25 mille. هذيك اللي تشد من اللور دير 25 mille. وتانيك البنات، هادوما les bracelets اللي كانوا جاوني من السعوديه، alors بزاف شابين، عجبوني وقعديتهم باش نخبيهم في الجهاز تاعي. شوفوا شحال شابه هادية الموف، تانيك فيها détail هذيك تاع la fleur mauve. البنات هادوما انا كي يقعدوا لي الصرف نقعد نشري خطره على خطره، نخطف هكا باش نكون ديت معايا les accessoires ونلقاهم كي نلبس كاش حاجة ولا راح نمونطيهم. Voilà البنات، ما تنساوش قلت لكم هذاك الصرف اللي تقدروا تشرو به les sous-vêtements، هذوك les sous-vêtements ولا les accessoires ولا. شوفوا هذا ال parure اللي راكم تشوفوا فيه، هذا شريتو 180 الف، اللي راهو داير حاله. راح نخلي لكم هنايا la photo كيفاش يتلبس. انا شفت بزاف les modèles وحبيت هذا ال simple، ما حبيتش هذاك ال chargé اللي يبان بزاف. وفي les boucles، la plupart les parures هادوما كامل يجو شوية chargés ويجو les boucles تاعهم كبار بزاف. Alors بالسيف لقيت هذا الموديل، يعني عييت بزاف لقيته، راح نلبسه في المهيبه ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا البنات، قلت لكم يدير 180 الف. وتاني البنات، هادوما اللي كنت درتهم في ال fiançailles في la coiffe تاعي، هادو كنت شريتهم انا ودارتهم لي الحفافه. Voilà، شابين بزاف، جاو في la coiffe وقارديتهم عندي، كي نكون هكا تكون عندي كاش مناسبة راح نمشط ونديرهم. Voilà، وكنت شريت تانيك واحد اخرى راح نوريها لكم، بزاف شابه تانيك. هادوما كي تطلقوا شعركم، كي ديروا كواف مطلق شعركم، و l'autre هديه كي يكون شعركم مطموم، voilà ديروه ramassé وديروا هدايا اكسسوار هذا، ديروه كي يكون شعركم ramassé. شوفوا شحال شباب، magnifique، يعني ما نقدر ما نقول عليه parce que راهو باين في الصوره. وتانيك البنات، هادوما كي تكونوا رايحين الحفافات toujours خبوهم. انا كي رحت درت la coiffe في ال fiançailles تاعي قارديتهم، خبيتهم parce que نسحقهم. Voilà البنات، هذه هي la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم واستفدتوا. واذا زدت درت عفايس واحد اخرين راح نزيد نشارككم معكم. Voilà البنات، لحقنا الى اخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم وتهلاو في روحتكم. ما تنساوش ديروا j'aime و commentaire وتفعيل الجرس باش يلحقكم كل جديد. تهلاو في روحتكم، في الملتقى ان شاء الله، سلام.